كنتسائلوا علاش باقي كتسوق سيارات الحكومة حتى لدابا؟ هذه ماشي سيارة الحكومه، هذه سيارة عطاها لي جلاله الملك ديالو الشخصيه. بصحتك السي بن كيران. لا، هذه ديالو الشخصية والله يجازيه بخير، احسن الله جزاءه، ماشي ديال الحكومة هذه. والتقاعد ديال استاذ، المغاربة كلهم كيسولوا عليك. انا قلت لك على هذه السياره، قلت لك على هذه السياره. حتى هي تا التقاعد تا هو نديروا عليه اسقاط. الله يجازيه بخير، احسن الله اليه. بصحتك السي بن كيران.